بالنسبه للتمرين الثاني في السلسله 10 شنو طلبوا منا؟ قال لك عندنا واحد السوليتي اللي هو السي اي سو 4 راه فيه خدمنا به السلفات دو كويف، غادي ندوبو واحد لاماس ونزيدو عليها لو دوزاج فيه جوجل، غادي نديرو هذيك لاماس هي الاولى، ومن بعد غادي نعمرو بالماء حتى نوصلو لهاد لتر جوج، بحيث هاد السوليسيون هذا اللي غادي نوصلو عليه راه عنده لو فوليم اللي هو 500 ملل، و لا كونسونطراسيون ديالو هو 6.5 غرام بار لتر، واللي كاين مزيان هاد الغرام بار لتر راه كتميز لينا بلي هذا ماشي كونسونطراسيون مولان، راه كونسونطراسيون ماسيك. اذا غادي نحضروا واحد السوليسيون اللي عنده هاد الكونسونطراسيون ماسيك وعنده هاد الفوليوم هذا انطلاقا من دي سوليسيون ديال واحد لاماس ما عرفناهاش ديال سو 4. السؤال اللي هو نحسبوا هاد ام هذا شحال كيساوي، يعني شحال غادي نعمرو ديال سو 4 ونزيدو عليه 500 ملل باش نحصلوا على واحد السوليسيون اللي عندها هاد الكونسونطراسيون ماسيك. دابخي لو برانسيب ديال الكونسيرفاسيون دو ماتيير شنو كتعني هذا؟ انطلاقا من مبدا انخفاض الماده، يعني شنو؟ يعني الا شديت هذا مثلا اللي هي كميه الماده ديالو ودوبتها مثلا هنا، راه نفس كميه الماده ديالو غادي تبقى، راه ما غاديش تبدل، ما غادي يتزاد عليه والو، اللي غيتزاد فقط هو السولفون، يعني السوليتيك راه كونستونت، راه إلي كونسيرف، يعني لا كونتيتي دو ماتيير ديالو وهو سوليد راه كتساوي نفسها لا كونتيتي دو ماتيير ديالو وهو ليكيد، فهمتي؟ ولكن الا غنحسبو لا كونتيتي دو ماتيير ديالو وهو سوليد شنو غندير؟ غنديرو لا ماس سور لا ماس مولير ديالو، يعني لا ماس ديال سو اي سو 4 سور لا ماس مولير ديال سو اي سو 4 ايتيغال سي فوا في، ولكن هاد سي هادي حيت لحقاش حنا عارفين بلي سي ايتيغال ان سور في، شنو هي هاد سي هادي؟ هذا راه كونسونطراسيون مولير، يعني هادي اللي كاينه لا كونسونطراسيون مولير فوا في راه هي لا كونتيتي دو ماتيير ديالو. إلا جينا طبقنا هاد العلاقه وبغينا نخرجو ام، جبنا هاد ام هادي وعوضنا هاد سي بهادي اللي عندنا هنا، راه خطا، لحقاش هاد السي اللي خصنا نعوضو بها الكونسونطراسيون مولير، وهما عطاونا فقط الكونسونطراسيون ماسيك، يعني شنو غنديرو؟ خصنا نجيو نكتبو هاد الكونسونطراسيون مولير بدلالة هاد الكونسونطراسيون ماسيك اللي عندنا. شنو عارفين بلي الكونسونطراسيون ماسيك كيساوي الكونسونطراسيون مولير فوا لا ماس مولير، إذا لا كونسونطراسيون مولير كيساوي هي الكونسونطراسيون ماسيك مقسومه على لا ماس مولير ديفيزي بار لا ماس مولير. دونك هنا لا ريلاسيون نسميوها رقم واحد، هنا نسميوها رقم جوج، غادي اون رومبلاس هنا راه جوج بلاصه واحد ماشي واحد بلاصه جوج، غادي نشد هاد العلاقه هادي غادي نعوضوها، اذا هاد السي هادي غادي نعوضوها بسي ان سور ان، لحقاش هو اللي عندنا ما عندناش هاد الكونسونطراسيون مولير، اذا ام سور ام ها هي كتساوي لنا هاد السي عوضناها بسي ان على ان هادي بوحدها، عوضناها بسي ان سور لا ماس مولير، ملي جبناها منها فوا في، هاد في راه ديال لو سولفون. إذا حنا كنقلبو في الاول على هاد ام هادي شنو كتساوي، اذا هاد ام هادي غادي نجيبو لها الجي هي لا ماس مولير، إلا جبنا لها الجي غادي نلقاو بلي ام كتساوي سي ام سور ام اللي هي ديالنا فوا في ديال او فوا ام اللي هي لا ماس مولير اللي جاتنا من هنا. بغات تمشي لا ماس مولير من هنا ومن هنا، شنو غيبقى لنا؟ غتبقى لنا لا ماس اللي هي لا كونسونطراسيون ماسيك فوا في. إلا غادي نتأكدو من هاد العلاقة هادي راه صحيحة نخدمو بالوحدات. شنو هو الوحدة ديال في؟ راه هو اللتر، الوحدة ديال الكونسونطراسيون ماسيك هو الغرام بار لتر، و لا ماس راه لونيتي ديالها هي الغرام. هنا غيمشي لنا اللتر مع اللتر غتخرج لينا الغرام، فاهم؟ كونسونطراسيون ماسيك ها هي عندنا 6.5، نديرو على لابليكاسيون نيميريك في عطاوها لينا بالمليلتر كتساوي 500 مليلتر، يعني خصنا نضربوها في 10 أس ناقص 3 باش نحولوها للتر، نضربوها في 10 أس ناقص 3 وغادي نلقاو ان كتساوي 3.25 غرام. إذا هاد ام هادي اللي باش نحصلو على هاد السوليسيون اللي عندها هاد الفوليوم وعندها هاد الكونسونطراسيون ماسيك، خصنا نديرو دو سوليسيون ديال هاد لا ماس ال اللي كتساوي 3.25. هادشي اللي كاين، سيتادير بور بريباري اون سوليسيون دو سو 4 de volume V est égal à 50 ml de concentration هنا راه ماسيك، بنا نفرزو واش مولر ولا ماسيك لحقاش لونيتي ديالو كيحدد لينا بلي راه ماسيك. est égal à 6,1 غرام، il faut dissoudre une masse M est égal à 3,25 غرام. هادشي من خلال الدرس، ولكن اللي فاهم شنو غايدير دوزيام ميثود غايقول لك هاد لا كونسونطراسيون ماسيك شنو كتعني؟ كتعني اننا كندوبو 6.5 غرام
في اللتر، لحقاش لا كونسونطراسيون ماسيك ديال واحد الحليب هو 6.5 غرام بار لتر، يعني كتعني كنزوقو 6.5 غرام في في كيساوي واحد اللتر. إذا كان عندي واحد لو فوليوم كيساوي 50 مليلتر، شحال خصني ندوب باش نحصل على هاد الكونسونطراسيون؟ نديرو العلاقة الثلاثية، نديرو في كتساوي 500 مليلتر ونقلبو على هاد لامس. هنا واحد الحاجة، إلا كان هذا بالغرام هذا حتى هو خصو يكون بالغرام، وإلا كان هذا باللتر راه حتى هذا خصو يكون باللتر باش يكون الحساب هو هذا. إذا بغينا نخرجو هاد الإيماج شنو غتساوي؟ هذا في هذا مقسوم على هذا، يعني غتخرج لنا ام كتساوي هي 500 مضروبة في 10 ناقص لتر، هي هذه حولناها للتر ضربنا في 10 ناقص لتر نضربو في 6.5 نزيدو مقسوم على واحد، هنا واحد غتخرج لنا ام كتساوي 3.25 غرام، اللي هي نفس هاد القيمة هادي. وهاد هي الميثود إلا كنتو فاهمين راه غدير معاها العلاقة الثلاثية، ما كنتوش فاهمين كدير هادشي قاسم ديال كونسيرفاسيون دو ماتيير وتشوف هذا كونسونطراسيون ولا ما عندكش وتقلب كيفاش تعوضها بكونسونطراسيون باسيك وتخرجها ديفيزي لا ماس مولار وتحسب عاد